اليوم راح نختبر عيشة، راح تطبخ علينا على السؤال. صح. A few moments later. عليه مي، يلا نبلش. يلا جاوب السؤال صح. مين أكثر واحد عصبي؟ أبي. انت بتتكلم جد؟ لا حول ولا قوة الا بالله. عليه مي. تيجي علي. مين أكثر واحد مزوق؟ أيمن. أنا مزوق. مين أكثر واحد لذيذ؟ أيمن. مين أكثر واحد بحب بصمة؟ حبيبي. مين بيحبك أكثر؟ أيمن. يا جماعة لا تقولوا ليش. مين بيلعبك أكثر؟ أيمن. مين بيحب النوم أكثر؟ مين بيحب يساعد ماما بشغل البيت أكثر؟ أيمن. يا حرام. مين كسلان بالبيت أكثر؟ مين بيروح على الماركت أكثر؟ مين بيحب الطلعة أكثر؟ حبيب حبيب. أنا بطلت أحب التلفزيون أكثر. حبيب، بطلت أحب التلفزيون، بطلت أحب كل شيء. مين مشاغب أكثر؟ لا لا لا، حبيب حبيب. تمام، خلصت الفيديو، شكرا. تمام، bye. Bye.